السلام عليكم خوتنا. خوتي يا طفيل، هذا جا من عنابه، جاي يحوس علينا، قال لي يحوس عليك والله على نانو. نانو ها في العمرة، تلاقيته صدفة والله. طفيل هذا حب يلحق صوته برك. ناس عنابه ربي يحفظكم، اسمعوه واش يحكي. السلام عليكم اخوتي، اني عن بالي كاين رجال وما زالوا رجال. اخوتي، انا يتيم، والدي ما نعرفهمش درك. يا خوتي، علمت مولا 15 سنه، المراة اللي رباتني توفات ربي يرحمها، راجلها عاود زواج، كي عاود زواج خلاني كشغل زعما مع ولاد quartier، مع جماعة دما ما خرجوش فيها رجال، وبابا ما خرج فيها راجل. وحبيت نعرف والديا برك يا خوتي، خاطر هي حريقة في القلب، واني قاعد نتعذب يا خوتي، راني في قسنطينه، عمي الناس شاهده عليا يا خوتي، كيما حالتي كيما قسنطينه ما يخصك والو اخويا. قلت الرجال اخويا، الحمد لله يا ربي يا اخويا، وناس بنسان قاموا بيا للاخر اخويا، وماذا رجال بيا عندنا، فيها فيها رجال رجال. اخويا، وماذا بيا يوصل النداء ونديروا كل اليد في اليد يا خوتي، كش ما حتى نجبدوا والديا، وماذا بيا تفرحوني يفرحكم ربي يا خوتي. هذا واش فيها نقدر رجال نقول. عنابه. خاوتي، على بالك الطفيل هذا واش قال لي دركا؟ قال لي بعت training تاعي باش ناكل. بعت صباطي يا خوتي باش شريت كاسكروت ملياها وعند الحانوت هذاك، تعزلي في يمها يا خوتي، تعزلي في صحتي. ناس عنابه. اللي شرا ماهوش راجل. رجال عنابه. ونقرا رجال. في lycée كوبا، اقسم بالله سقسيهم يعرفوني كل، normalement في الفيديو هذاك دوك يرودوك يعرفوني كل، نقرا في lycée كوبا عن ناس بالهم عنابه في رجال، الحالة ناس كل. عنابه رجال. وكاين رجال اخوتي، ماذا بينا كل يوقفوا لهنا يعطونا واش عندهم كل، سيبوا واش عندكم التربو. يقدر اخويا ناس عنابه يعاونوا. رجال ويوقفوا معاك بربي ان شاء الله. وشي يقدر يعاونوا، ناس عنابة. يعاونوا أخويا. ما تخليوهاش هكا، ربي يحفظكم والسلام عليكم. ربي يحفظك. عايشك خويا.